يصلي ولا يصوم ولا يغار، ما عنده غيرة. محمد بن سلمان مثل الخنزير. من فين جبت المعلومة هذه يا طارق؟ أنا أعلمك. محسوبكم طارق الزهراني اشتغل في الحرس الملكي وشاف وسمع أمور يشيب لها الرأس. ومن ضمن هذه الأمور أن في كل القصور الملكية يوجد مساجد. نعطي مثال، في أنيوم فرضا يوجد مسجد، المسجد هذا ما يصلي فيه محمد بن سلمان، لا الفروض العادية ولا يوم الجمعة. في جدة نفس الطريقة، مساجد مغلقة لا يصلي فيها محمد بن سلمان ولا شيء، لا جمعة ولا غيره أبدا. يوم الجمعة سبحان الله حتى ما فيه أي تحرك، إذا كان هو موجود ما في أي تحرك. يوم الجمعة يوم نوم، لا يصلي ولا أي حاجة، ولا نسمع منابر ولا نسمع صلوات ولا نسمع شيء جهة القصر التابع لمحمد بن سلمان. هذا شيء. الشيء الثاني الصيام، ما يصوم محمد بن سلمان يا إخوان، ولي أمركم ما يصوم. تخيل صيام ما يصوم محمد بن سلمان. على ما سمعنا وشاهدنا من الطباخين أنهم يطبخون يطبخون يوم أيام رمضان فطور غداء. وقت ما يفوق محمد بن سلمان من الكوكايين ممكن يطلب فطور، ممكن يطلب غداء، يكون جاهز موجود له. فالرجل لا يعترف بالصيام أبدا. فكيف هذا ولي أمر؟ إن كان الأمر البسيط هذا اللي ذكرت لكم في بداية المقطع، أنه لو يجي يخطب بنتك شخص ما يصلي ولا يصوم ولا عنده غيره حتطرده، فما بالك بمحمد بن سلمان ولي أمر المسلمين ويمجدون له العالم وهو كل الخصال السيئة فيه، حتى الرجولة ما يبقى عنده. هذه مشكلة يا إخوان. وتعال شوف مستشارين من هم. تركي الحمد اللي يقول الله والشيطان وجهان العملة واحدة، واللي تعال شوف المرد اللي عنده، اللي لا عندهم لا غيرة ولا دين. وشفتموهم في مواقع التواصل الاجتماعي يتفاخرون بينهم بالزنا، ويتفاخرون بأنفسهم في الدعارة، ويتنافسون على الدعارة في بلاد الحرمين. والله العلي العظيم شهاداتكم ودراساتكم وعلمكم والله كله في الزبالة إذا ما عندكم لا دين ولا عندكم غيرة يا مستشاري محمد بن سلمان. شهاداتك اللي درستها إن كان دكتور ولا عالم ولا إيش ما كنت، ما عندك غيرة على الدين ولا عندك غيرة على محارم المسلمين، فأنت زبالة وشهادتك في الزبالة. فالناس أنا أستغرب يعني يقول لك ولي أمر. أنا رجل يعني عشت فترة أقول كيف هذا ولي أمر ما يصلي؟ كيف هذا ولي أمر أسمع أنه ما يصوم؟ ومن أشخاص قريبين. ما يصير الموضوع يا إخوان. صار عندي يعني مشكلة في الموضوع. فحسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني هالرجل قاعد يعني يلعب في البلد لعب، وهو ما له لا في الإسلام ولا له في الدين، ولا يعرف يدير نفسه حتى. والكل يعلم أن محمد بن سلمان يعني اللي يساهم معاه ويدعم في إدارة الدولة هو الكيان الصهيوني. الوفود التي تأتي لمحمد بن سلمان بشكل شبه مستمر يرسمون لخطة السعودية. وش تكون محمد؟ إيش تكون السعودية هذه؟ بدايتها بسجن العلماء. شفتوا الشيوخ هذول الآن في السجون تمهيد لرؤية الدعارة حق محمد بن سلمان، لأنه مو واثق فيهم، يخاف يتكلمون، ولو تكلموا أججوا عليه الناس، فسجنهم من بدري كاملين. ما هي ترى فتوة من راسه، ترى دلخ حمار ما يفهم. والرجل تربية خادمة يهودية، فعنده ولاء لهم. رسموا له خطة، سوي كذا، اسجن علماء، افتح الدعارة، سوي تسويق للدعارة، جيب مغنية تصب الله، جيب راقصات عاريات، جيب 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 جيب، طلع المجتمع الدياثة وطلع لنا العاهرات. ومن كل قبيلة صاروا حتى يتنقون، من كل قبيلة يطلعون لك عاهرة، ومن كل قبيلة يأتون لك بشخص شاذ أفكاره وطريقته وأسلوبه. هذا كلام غير منطقي يا إخوان. يجب أن تعون أنه والله بلادكم تراها محتلة من عصابة، ويا ريت أنها عصابة عندها عقل، عصابة يعني دلوخ ما يعرفوا يديرون أنفسهم. ترى في من يحركهم ومن يديرهم،
وهذا ما رأيته أنا بعيني يعني. المواكب اللي دائما تجي زيارات لمحمد بن سلمان من أنصاص الليل، تجيك المواكب هذه من الساعة 1 الليل، سهرات وإعطاء محمد بن سلمان الأوامر لتنفيذها. فانصروا دينكم يا إخوان، انصروا دينكم، اتركوا عنكم امور الماده والامور هذه، انصروا دينكم يا اخوان. الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.